والله امبارح يا جماعة حفلة الشامي كانت نار. خلينا ندق لها نشوف شو بدها، شو ويلك ما تدق عليه. كيف ما عم تردوا؟ للأسف. الو. الو الو، مرحبا. نعم. السلام عليكم. عليكم السلام. عربي English؟ ليش؟ سيرين؟ لا، ايش؟ سيرين معي؟ ايه، تحتاج حاجة؟ لا، بس انت قلتي لي في حد كاتب لي ويلك ما تدق علي. ايش؟ في حد كان كاتب لي ويلك ما تدق علي. خطأ. نعم؟ خيارات خطأ. خطأ؟ ايه. مش سيرين؟ وين كاتب لك ويلك ما تدق عليه؟ لا، يمكن رقم مش الرقم هذا يمكن. وين كاتب لك على وين؟ وين؟ على سناب. على سناب؟ على سناب؟ لا، على الانستا، على سناب، على انستا تبع اليوتيوب. كيف على انستا تبع يوتيوب؟ انت بتتخزر؟ لا لا لا، يمكن رقم غلط، اعتذر. على اي app كاتب لك ويلك ما تصير؟ على يعني ال app هذا شو اسمه اللي فيه في التليفون، يمكن بالغلط. على اي app كاتبين لك ويلك ما تدق علي؟ انا اسف، يمكن بالغلط، يمكن رقم غلط، هلا بشيك. بس عشان ما تفكر تغازل او شيء، مرتي هون يعني، مرتي. مرحبا. مرتي معي، ما تفكرين انه قاعد عم بسوي شيء يعني، لا سمح الله، هاي مرتي معي هون، بس اتصلنا بالغلط. هاي مرحبا، نعتذر يمكن بالغلط. مين معي؟ سارة. مع سارة. سارة وغيث. مين؟ ايش؟ سارة وغيث. سارة وغيث. okay، شكرا. شكرا. شو صار؟ ما بعرف، ثواني. هذا معايا. شكرا. الو. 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 اهلين. لا، لا، عشان نعرف، عشان نعرف. انا اضطريت اجيب مرتي على الموضوع. مين اللي كان معي على الخط؟ امك؟ اي وحده تقرب لي. وحده. خوفتيني، فكرت هلا حتسكر الخط وحتجيب الحزام و هاتي الرقم. يا مية، مرة تانية اي حد بيبعت الرقم اقسم بالله اذا ما بتحكوا لاهاليكم اول شيء. وترتوني. انت اللي وترتينا. يا شو اخبارك؟ مرحبا، شو اخبارك؟ انتم كيفكم؟ تمام الحمد لله. الحمد لله. طيبين الحمد لله. المهم وحده بتقرب لك، شو كانت الفكرة انه نحن عم نظبط يعني عم نسوي؟ لا. سألت السؤال مليون مرة لتعرف من اي application، وشو اسم ال application، واي تليفون، وين عايشين، وكم طولي، وكم عمري. ليش عم بحط حالي بموقف؟ حياة امي خفت. قلت لتكون بنت عمرها مثلا 15 وهي امها مفكرتني انا عم زبط قاص. يا حبيبي اوعى بشرفكم مرة ثانية خلي مرتي تتصل. اذا الشاب انا لا كمان الشاب انا اتصلت ولد عمره يطلع شو اسوي؟ اعمل حالي طلبات؟ لا لا مصيبة هاي شباب والله العظيم. لا بدنا نشوف حل، بدنا نشوف حل. هيك ما بينفع. انا هلا هيك عم بسوي من تحت، هيك اجري هيك اجري عم بيعملوا. بالله عليكم اوعى نلاقي حل قبل ما نكمل هاي الفقرة.